شاهدنا مؤخرا بزاف ديال الفيديوهات وبزاف ديال لي تشالنج كيدوروا على الانترنت اللي غرض التسليه او باش ندوزوا الوقت. دائما كنطرحوا على راسنا هذا السؤال: واش الكونفينمون ولا الحجر الصحي هو السبب في هذا الشيء؟ والسؤال الثاني اللي كنطرحوا دائما كنقولوا: واش الكونفينمون والحجر الصحي هو اللي رد بنادم بحال هكا؟ مثلا اكبر واد الدرويش مقدم برنامج فهمها بالدارجه، واليوم غنحاولوا نناقشوا واحد الموضوع اللي كيخصنا كاملين، اللي هو تاثير الحجر الصحي على الدماغ ديالنا. جلس الدار مده طويله كيسبب لنا الملل والعيا وكتبقى حاس براسك مخنوق. كنجي سولنا راسنا علاش كيوقع لنا هذا الشيء؟ واش كاين شي تفسير لهذه الظاهره؟ واش كاين شي حلول مقترحه باش ندوزوا الحجر الصحي على خير وسلام؟ هذه المره غنمشيو للنورولوجي او علم الاعصاب. الاعصاب هو تخصص طبي سريري كيدرس جميع الامراض الجهاز العصبي وخاصه الدماغ. واحد الدراسه دارت على واحد السجين في ميريكان تحبس لمده 29 سنه حبس انفرادي. التجربه كنظمها اكبر علماء علم الاعصاب في العالم وتناقشت في سنه 2018 في واحد المؤتمر. السجين بقى محبوس بوحدو هذه المده كامله وما عنده حتى شي اتصال بالبشر وما كيدير حتى شي تمارين رياضيه. من بعد النتائج كانت صادمه، لقاو ان الهيبوكامبس او قرن امون باللغه العربيه اللي هو واحد المنطقه في الدماغ كتحكم في الذاكره وفي التعلم وكتحكم بشكل مباشر في السلوك البشري، الانفعال، العدوانيه، الظرافات، المشاعر، الصداع، الغوط، الكومبورتمون ديال بنادم. لقاو ان هذا الهيبوكامبس او قرن امون غادي كيصغر الحجم ديالو. هذا الهيبوكامبس كيلعب لنا واحد الدور مهم في اتصال الذاكره القصيره مع الذاكره الطويله. بحالاش هذا الهيبوكامبس كيدمج ما بين المعلومات اللي كتجمعها العقل ديال الانسان من الصور اللي كتاخذها العين من الوسط اللي داير بك. مثال: كتسكن في بلاصه جديده كتقلب على مول حانوت، غتسول الناس والجيران وتبقى تقلب حتى تلقاه. ولكن المره الثانيه غتسول ولكن تكون عاقل شي شويه على الطريق، ولكن في المره الثالثه او الرابعه صافي غتولي عارف الطريق وتبقى تزيد تسجل معلومات جداد باش تعقل على الحانوت فين كاين بالضبط. بحال مثلا الحانوت كاين في واحد الدار صفراء حدا واحد الشجره ديال الزيتون، وكتبقى تعقل حتى على الطراجه اللي كدير، يعني خصك تدور على اليمين من بعد تدور على اليسار من بعد خصك تدور عند البلاكه الصفراء ولا تدور عند البلاكه الخضراء الى اخره. وهذا الشيء اللي كيدير لنا الهيبوكامبس او قرن امون باللغه العربيه كيبقى يجمع المعلومات شويه بشويه ويدمجها مع المعلومات اللي سبقتها حتى تعطيك واحد المعلومه شامله على المنطقه. بحال مثلا نقول لك المغرب غادي تجي ديريكتومون الصوره ديال العالم الوطني ولا الخريطه ديال المغرب ما بين عينيك، ولا نقول لك الفرماج مثلا غادي يجي ما بين عينيك لا فاش كيري ولا يجي ما بين عينيك واحد النوع ديال الفرماج، ولا نقول لك مثلا الام ولا الاب ديالك غادي تجي الصوره ديال الام والاب ديالك ما بين عينيك. هادشي كامل ما تقدرش تحكم في البارامتر ديال هذا الهيبوكامبس ولا تقدر انك تحكم في الصور اللي كتخرج ولا هادشي كيكون اوتوماتيك. معلومات المعلومات كامله اللي كنا كنهضروا عليها كتسجل في هذا الهيبوكامبس اللي كيكون مرتبط بواحد الجهاز اللي سميتو الجهاز النطاقي او اللامبيك سيستم. ولكن الا زاد الضغط ديال العزل الفردي على السجين هذا السيستم غادي يتوقف والوظيفه ديالو ما تبقاش خدامه، وكينخفض تكوين الخلايا العصبيه الجديده والاميغدال كتزيد من النشاط ديالها. الاميغدال هي منطقه في الدماغ مرتبطه بالعاطفه وخاصه الشهيه. كتزيد الاميغدال من استجابه العزل وكتسبب الخلعه والهلع والخوف للسجان. هذا الشيء كنستنتجوا ان العزل كيسبب الحرمان الحسي، يعني الانسان ما كيبقاش يحس وكينتج على هذا الحرمان الحسي بزاف ديال المشاكل في الوظائف ديال الجسم. مثلا النشاط اليومي ديالك كيتبدل، كترون عندك الساعه البيولوجيه بحال مثلا النعاس، الوقت ديال الماكله وحتى بعض الاحاسيس الاخرى. هذا العزل ديال 30 عام ديال السجين خربق ليه الخدمه ديال الدماغ ديالو، ومن خرج من الحبس الانفرادي ما قدرش يتعرف حتى على الملامح ديال الوجه ديال الانسان، وكانت عنده احاسيس كامله مخربقه، ما كيعرفش فوقاش يبكي ولا يعرف فوقاش يضحك ولا فوقاش يغوت ولا فوقاش يتعصب. والغريب في الامر ما قدرش يتبع حتى طريق في المدينه ولا يعرف كيفاش يعيش في واحد الوسط كبير. يعني كنستنتجوا ان العقل ديال السجين تاقلم مع هذيك السيلوله ولا هذاك الوسط الصغير اللي كان عايش فيه، تاقلم كذلك انه يعيش بلا بشر وما بقاش محتاج وظائف جداد باش يعيش في وسط كبير ولا كيفاش يتعامل مع الناس. وجا صعيب يعيش في وسط كبير وفضاء واسع لان عقله مسح المعلومات والوظائف اللي تخليه يعيش في وسط كبير ولا مدينه عامره بالناس. هادشي خلى علماء الاعصاب والمحامين والناس ديال الجمعيات انها تطالب المحكمه وتطالب القضاة والمشرعين بانهم يعيدوا النظر في السجن الانفرادي. الخلاصه اللي كنستنتجوا ان ربط العلم بالقانون ضروريه باش نحميو الانسان ونحميو الصحه ديالو. كنا كندوزو ولادنا من الحجر الصحي، هادشي ضروري من حد الانتشار الوباء. قضيه مساله وقت وغتدوز. الوحده اللي كنحسوا بها هي ميكانيزم الدفاع في الحجر الصحي، يدفعنا نقلبوا على الخروج ونتواصلوا مع ناس جداد، شويه خصناش اكتئاب وامراض نفسيه اخرى.
بحال العطش والجوع مثلا. كيجينا العطش وكيجينا الجوع باش اننا نقلبوا ناكلوا شي حاجه ولا نشربوا شي حاجه باش ما نموتوش. الملل اللي كيسبب لنا القلق والضجر وما عارفين ما نديرو، حتى هو ميكانيزم دفاع كيخليك تقلب دير شي حاجه ويدفعك لابتكار وسائل باش تتسلى وباش تتلاها شي شويه. الملل ظاهره طبيعيه وصحيه بحال الوحده. جلاس في الدار مثلا بدون مجهود عضلي كيزيد عندك نسبه الكوليسترول والدهون في الجسم، والعضلات كيجيهم عياء. هادشي كامل كيعطيك احساس بعدم الرضا على الناس وبزاف ديال العياء، وانت اخي جالس وما كدير حتى شي حاجه. مخصصي في مجال الصحه حذروا بزاف من العزله اللي تقدر تسبب ازمه الصحه العقليه من هنا لقدام وتزيد نسبه الاكتئاب في المجتمع. اذا الا بغيتي تتفادى هذه المشاكل في الحجر الصحي حاول تتبع نصائح المختصين والاطباء في هذا المجال. تحاول انك تخرج من البالكون ديالك ولا من السرجم ديالك تلتقط شويه ديال اشعه الشمس وفيتامين دي. بعض الحركات الرياضيه كتنقص من نسبه الدهون في الجسم ديالك، كارديو ولا حركات الضغط ولا لي بومب كيشدوا العضلات مزيان وما يبقاش يشدك العياء بزاف. تاكل ماكله صحيه مفيده جدا للجسم. مدير العام لمنظمه الصحه العالميه نصح باكل مواد غذائيه صحيه، وقال الغذاء الصحي كيساعد الجهاز المناعي ديالك على الخدمه بشكل مزيان. قال من الاحسن نبعدوا من الكحوليات ونبعدوا من التدخين. هادشي كامل قلناه باش نحافظوا على الحجر الصحي ونتقيدوا بتدابير الجهات المعنيه وما نخالفوش قوانين الحجر الصحي. مزيدا من الصبر وازمه ان شاء الله وغادي تفوت. اللي عنده تساؤل ولا اضافه ولا معلومه يخليها لنا في كومونتير في اطار الحوار بعيدا عن الجدال. مرحبا بالتشجيعات ديالكم وكذلك مرحبا بالانتقادات ديالكم، لان البرنامج ديالنا كيزيد كيتقدم بالانتقادات ديالكم بالتشجيعات ديالكم وبالمسانده ديالكم. نتمنى الى عجبكم هذا المحتوى الهادف انكم ديروا ابوني وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. كنتم مع مروان الدرويش في برنامج فهمها بالدارجه، ودائما نحاولوا نفهموها بالدارجه.